مجيد اتصل بها وقال لها راه العدول غيجيو عندكم حتى تما باش يمضوا على حسب ديك النقابة سي نبيل بركة. نعم. ياك، وراه قال لا، ودابا هما كانوا اول مرة خوفانين، فهمتيني، ما عرفوش علاش عيمضوا. انا عيطت لديك سي محمد البوشري، كتعرفوا اللي في تازا، هو اللي عيط ليا. اي الله يرحمه. وجمع، هو كيجمع شي بركة تما. نعم. وانا كجمعنا شوية في الرباط هنايا، كاينه بعض الشرفة راه كان كيعرفوا الوالد الله يرحمه، راه وقعوا لنا هنا. الله يرحمه. الله فهمتيني. ودارك ديك عبد المجيد راه كيف جات مرت عمي راه كانوا خوفانين، انت عارفه بان الثقة راه ما بقاتش، وانت عارف شنو كاين. بالفعل ما بقاتش الثقة، عندك الحق. وعاد قال لها راه قالت لي خايله سول السي عبد السلام واش حتى هو وقع، قالت لي راه السي عبد المجيد قال لي راه السي عبد السلام راه وقع ووقع. ياك وقعتي؟ لا نعم، لا وقعت. وقال لي السي احمد الوافي. نعم، هي قال لي قالت لي راه السي عبد المجيد هو اللي قالها لي، قالت لي خايله زيد سول لي السي عبد السلام باش لا، لا، ماشي قلنا لك هادشي هذا على ماشي ما فيهاش شي حاجة، النقابة كانه كتزكي هاد السيد هذا يكون نقيب وصافي، ماشي شي حاجة اللي شي مسؤولية ولا شي حاجة اللي غادي تخاف منها، فهمتي؟ فهمت. ما تخافش منها، لا، ما تخافش، ما فيها حتى شي خوف هذه. وقالت لي هي وشي ناس حداها يوقعوا، قالت لي راه كاينين الناس باغيين يوقعوا النساء. نعم. قالت لي ولكن دابا الفوقاش غيطلعوا؟ دابا ما طلعوا. البارح هضرت مع سي عبد المجيد قال لي راه دابا ماشيين عندهم المقدم، سي عبد المجيد المقدم، عرفتي الطردان. اي الله يوفقك. قال لي راه دابا طالعين وطلعوا حتى تما، وفي الاخر هما وجدوا لهم العشاء وبقاو كيتسناوهم هما وشي جيران. نعم. ومشاو للسابع، البارحة كندم السابع تما.